قصيدة القلب الأم للشاعر اللبناني إبراهيم بن ميخائيل المنذر. البحر من ثالث الرمل وزنها فاعلات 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 فاعلات. أغرى امرؤ يوما غلاما جاهلا بنقوده كيما ينال به الوطار. قال ائتني بفؤاد أمك يا فتى ولك الدراهم والجواهر والدرار. فمضى وأغرز خنجرا في صدرها والقلب أخرجه وعاد على الأثار. لكنه من فرط سرعته هوى فتدحرج القلب المعفر إذ عثار. ناداه قلب الأم وهو معفر ولدي حبيبي هل أصابك من ضرار. فكأن هذا الصوت رغم حنوه غلب السماء على الغلام قد انهمى فارتد نحو القلب يغسله بماء فاضت به عيناه من سيل العبار. ويقول يا قلب انتقم مني ولا تغفر فإن جريمتي لا تغتفر. فاستل خنجره ليطعن قلبه طعنا فيبقى عبرة لمن اعتبر. ناداه قلب الأم كف يدا ولا تطعن فؤادي مرتين على الأثار. ناداه قلب الأم كف يدا ولا تطعن فؤادي مرتين على الأثار.